تحكي لنا على المشاركة تاع ندى في هذا ليفينمون تاع جوي طون 2. Alors, نقدم روحي Lamia Saad Bouzid du réseau NADA, chargée des actions sociales et solidaires. On a lancé un événement de collecte de jouets pour les enfants de familles pauvres et les enfants du Sud. L'IBDA le 22 شهر الثالث حتى le 5 4e mois. Alors le principe تاع هذا لو جوي رانا نديروا لما كامل الالعاب اللي الناس تقدر تتبرع بها، معليش العاب مستعمله، العاب يقدروا يشروها من جهه واحده اخرى بمبادره محل تاع الالعاب هذا وداير ريدكسيون تاع 25% للناس اللي ما قدروش يشروه حبوا يساهموا معنا. مبادرتنا احنا كشبكه ندى لحمايه حقوق الطفل، احنا رانا نديروا شاك سامدي نجيبوا les animes, نجيبوا des enfants comme des enfants plus des journées d'animation pour des enfants qui ne pourront pas bénéficier de sorties. احنا عندنا مع كاتيجوري تاع ناس ماشي كاتيجوري، عندنا ناس رانا نتعاملوا معاهم باش نديروا لهم. الوغ نجيبوا des enfants chaque samedi مع des animateurs formés في l'animation. اليوم أنا 28 مارس، شحال طميتوا من لعبة لحد الآن؟ طمينا 100 وأكثر من 120 لعبة. مي بصح في لي سوغيغ انا نهضر اون تيرم دو سوغيغ باسكو حنا لو بوت تاعنا انه رسم ابتسامه للاطفال، رانا اكثر من 600 ابتسامه للاطفال مع هذوما اللي رانا نجيبوهم اللي رانا نخرجوهم للسينما واللي حيستفادوا معنا في لي جوي. السلام عليكم وبسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. حنا هذه المبادره هذه سي لو جوي طون 2 دونك ندار لو بروميير ولو بروميير ندار في 2003 وهذا سي ما كرياسيون pour les enfants, pour dessiner le maximum de sourires à les enfants. Les رسم أكبر عدد ممكن بابتسامات على وجوه الأطفال النيرة أبناء الجزائر وبنات الجزائر. هذا جوي طون 1 كان للأطفال المقيمين في المستشفيات، وجوي طون 2 يكون اليتامى دالجي وليز انفون دو سود. المبادرة تاعنا في هذا لوغوز ايفينمون اللي اسمه جوي طون 2 اللي يتمثل في لا كوليكت دو جوي بور لي زونفون ديموني الجيريان. حنا تبرعنا لهم وهدينا لهم ليغ دو جو تاعنا اللي راكو تشوفوه داكور. ليفينمون هذا درتو مع لو كوليك بون لو فوازان تاعنا هشام راشد لو بروبريتير دو ماغازان جوي داكور افيك سو لو باريناج دو ريزو نادا ريزو ناسيونال دو لا ديفونس دي دروا دو لونفون. ان شاء الله هذه المبادره راح تكون مليحه ويبروفيتيو منها بزاف الأطفال الجزائريين المعوزين باسكو لو بوت ديالنا لو بوت نيميرو 1 سي دوفرير لو سورير ولا ديسيني لو سورير في لو فيزاج تاع كاع لي زونفون الجيريان ان شاء الله باذن الله. لو بروغرام تاعنا كان من لو 22 مارس اللي فات حتى لو 5 افريل. شاك سامدي بون ليغ دو جو ديالنا راه مفتوح كل يوم 9 تاع الصباح ل 5 تاع العشيه، وخصوصا فيما يخص لانيماسيون هذه سي شاك سامدي نديرو دي زانيماسيون مع لي ريزو نادا ولي زانيماتور تاع كوبا يونايتد كي اون اسوسياسيون دو بيانفيزونس داكور سانز اوبليي لي كوبروبريتير تاع القدس سانز اوبليي مسيو خوخا اللي عاونا بزاف بلا سيكوريتي. امين ممثل في جمعيه القبه المتحده، فاش قلنا على المشاركه تاعكم في جوي طون 2 هذا العام؟ C'est une merveilleuse occasion d'avoir de l'expérience vis-à-vis des enfants. L'événement concerne en priorité les enfants. Les enfants اليوم هنا معنا حاضرين في القدس، و les enfants surtout défavorisés اللي راهم اللي عايشين في الصحراء، واللي جوستومون اللي جوي هادو اللي تشراو هادو راح يروحوا لهم جوستومون. كيفاش جاتكم الفكره انكم تشاركوا في هذه المبادره؟ احنا يعني نخدموا بزاف بون رانا tout ce qui concerne les enfants كاع واش يخص الدراري on est intéressé on est concerné. Bon quand il y a une bonne organisation كي الناس ديجا تعرضنا والاخر كي ليدي تعجبنا ولا نشاركوا يعني سورتو الا تما حاجه تاع خيريه ولا حنا on est là pour ça justement. ماشي هذه هي اول مبادره لكم، وين فين تتعاملوا مع الجمعيات؟ ماشي اول مبادره لينا، قبل هذه كنا خدمنا ديجا مع سبيطارات مع لي سيرفيس تاع الدراري الصغار المرضى فوالا باب الواد نوطامون، وخرجات مع الكشافه دونك سي با لا بروميير اكسبيريونس مع الدراري. من 9 تاع الصباح ل 5 تاع العشيه
وخصوصا فيما يخص l'animation هذه سي chaque samedi نديروا des animations مع les réseaux NADA ou les animateurs تاع كوبا يونايتد qui est une association de bienfaisance, d'accord, sans oublier les copropriétaires تاع القدس, sans oublier monsieur خوخا اللي عاونا بزاف بلا سيكوريتي. أمين ممثل في جمعية القبة المتحدة، فاش قلنا على المشاركة تاعكم في جويطون 2 هذا العام. C'est une merveilleuse occasion d'avoir de l'expérience vis-à-vis des enfants. L'événement concerne en priorité les enfants. Les enfants اليوم هنا معنا حاضرين في القدس و les enfants surtout défavorisés اللي راهم اللي عايشين في الصحراء واللي جوستومون لي جوي هادو اللي تشراو هادو راح يروحوا لهم جوستومون. جاتكم الفكرة أنكم تشاركوا في هذه المبادرة؟ حنا يعني نخدموا بزاف رانا tout ce qui concerne les enfants كاع واش يخص الدراري on est intéressé, on est concerné. Bon, quand il y a une bonne organisation, كي الناس ديجا تعرضنا والاخر كي ليدي تعجبنا ولا نشاركوا يعني سورتو الا تما حاجه تاع خيريه ولا حنا اوني لا بور سا جوستومون. ماشي هذه هي اول مبادره لكم، هل فين تتعاملوا مع الجمعيات؟ ماشي اول مبادره لينا، قبل هذه كنا خدمنا ديجا مع سبيطارات مع لي سيرفيس تاع الدراري الصغار المرضى فوالا باب الواد نوطامون وخرجات مع الكشافه. Donc c'est pas la première expérience مع الدراري.